ويلي يا يمه يما يما هذا فراشك وهاي التصاوير تسولف عن حصل لي والجرال ويلي يا يما يا يما وداحتك خلصت الدموع وظلت شاهد الحال اللي إدارة التصوير والإنتاج حسن ابن ميسان. وعقب عيناك ضحكت دوم تبتر على بالي يما صيحة يما صيحة يما بتالي الليل تعالي يم حسن يما تعالي يما قبل كان حالات القعدة وياك هسه الوحد وبالضيم حالي يما ما ينتهب صار ما ينتهب صار خلافك البيت يما ما ينتهب صار يما مرينا خطار بداعت ليالي رباط مرينا خطار يما يا حالي الصغار الظل ويتامش حالي الصغار يا يما يا الحبيبه يا يما تهدى وداحتك ما نحمل فراياك بعدنا شفنا منك ليش تمشين يما على فراق الصعوب شو ما جرعنا يقطع بالقلب مثل السكاكين وعلي من قال امك ذاهت الروح ركبت ركاب يما عليك حافين يما يا يما الله يساعد كل ما الفاقد عزيز كل ما الفاقد اخوك كل ما الفاقد طبعا الحلال الام ويلي يا يما اخي المقبره قضام معزاز اخي المقبره قضام معزاز اخذت ام العزيزه وحده ظليت وهسه قلت يا ناس هاليوم البيت بلا يا ما ينحسب بيت يا يما ايش قد لك مشتاقه يا يما ايش قد لك مشتاقه هالروح وترد ذيك الايام ايش قد تمليت يما ايش قد تمليت ام العافيه ويا من بعل طيب اش ما قدم اظل الها مديون جيلنا ويا همان الميس القاع بكثر ما هي شالتنا بالعيون ويلي يا يما بكيت وصحت وسط الدار يما عفى قلبي اللي يعيش احزان يما يا هنيا لو بخيت الامه يمه
ولا ام المشت تحت الوطية، يا والله ولا ام المشت تحت